صباح الخير، صباح النور، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ فيديو جديد ونهار جديد، نتمنى نلقاكم على خير. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم فطوري في الدار. اختي اليوم ال week-end، نضت اختي وجدت لهم واحد الحريشه. الصراحة ولات كتجيني الحريشه هي اسهل ما يكون. هنايا وجدت بريري الداتاي وباللي قسم الله، وغادي نفطروا ان شاء الله وغادي نهبطوا للرباط، لان شحال هادي دائما كيقول لي حسين يلا نمشيو يلا نمشيو، ما كان وليت عكزانه. هدي الا كان عندي شي شغل في الرباط هكا على شي حاجة كنطلع، ولكن باش نخرج والله الا من هذيك المرة فاش خرجت ما عاودت، يعني عاودت خرجت والله. ايوا صافي. هنايا البنات هذا هو الفطور ديالي، وجدت لهم واحد الطبيله زوينة. صراحة كان حسين غيخرجنا نفطروا في الزنقة، قولوا لي واش نتوما بحالي؟ كنقول له داكشي باش غنفطروا غير خليه نتغداو به، والله هما الفطور في الدار. ايوا صافي. هنايا صاوبت واحد الحريشه يا لاله كذلك معشبه اختي، فيها الزعتر وفيها ازير وفيها مرسيطه، جات فنه. صافي. هنايا البنات منين وصلنا اليوم مشينا لميغا مول. صراحة جبنا غير واحد الدورة، صراحة ما عندنا حتى شي حاجة فيه، جبنا غير دوره نشوفوه كي داير، حيت شحال هادي صراحة كنت بغيت ناخذ واحد القليه كتكون معسله، كنت كناخذها فيه شحال هادي، ولكن كانت ساره ما فطراش، ما واكله حتى شي حاجة، ولا كلات الحلاوة على الصباح مازال ما فطرات حاجة اخرى. وليت اختي سكت، قلت لهم صافي يلاه ونمشيو عاوتاني للمرجان. من هنايا كيجينا مرجان ديال اكدال ديال حي الرياض، قريب ماشي بعيد. ايوا صافي. عاودنا شدينا طاكسي اخر. هنايا جبنا واحد الدور يا اختي، الناس باقي محتفلين اختي براس العام، باقينا محتفلين اختي بالعام ديال الشلوح. المهم دايرين les soldes في الروايح، هادشي كي تشوفوا هنا ديال واحد la marque. المهم كتدخلي نيشان كتلقاي كاينين les soldes. صراحة الله بالنسبة اللي بغى يتقدى هكا حويجات، لا للبنات لا للوليدات لا لراسو، كاينين les soldes. شفت صراحة les soldes في كل شيء، حتى في مالين الذهب، حيت هنايا في هاد المحل في هاد ميغا مول كيكون حتى مالين الذهب دايرين les soldes. المهم هاد الريحة هادي كتحمقني زوينة، دايرين فيها حتى هي solde. المهم دايرين les soldes اختي في هاد ميغا مول هذا. هنايا لتحت دايرين restaurant الماكلة، الفوق دايرين كاينه واحد البلاصة فيها السينما، وواحد البلاصة فيها داكشي ديال الثلج فين كيتزلقوا، يعني فيه ما يدار صراحة الله. ولاني في العشية عرفتو كي غيكون مطرطق بالناس. حنايا راه جينا في الصباح، هادي راه 11 ديال النهار، راه لقيناه باقي ما جاو، غير يعني قلالين الناس، ماشي بحال فاش كتكوني في العشية عرفتو واحد 12 تلقاوه عامر عامر عامر، تيكون عامر وفيه لتحت ما تلقايش بلاصتك فين تجلسي تاكلي. المهم كيكونوا فيه حيت فيه واحد البلاصة ديال اللعب. دابا نجيب ساره ان شاء الله شي نهار تلعب. قلت لكم هنايا هذا النهار خرجت صراحة حيت باغا نمشي حتى المرجان ناخذ فيها، ناخذ صراحة اليوم غادا المرجان عواله انني نتقدى منه، ناخذ واحد جوج مقالي للقلي، لان ما عنديش الصراحة. كون كتشوفوني فاش كنقلي بشحال هادي وانا صابره كنقول خصني نمشي وصافي. هذا ميغا مول. هنايا خدينا تصيورات يبقاو لينا. وهنايا ساره فين ما شافت شي شجرة كتبقى تشوف مسكينه كتقول لي كبيرة. ايوا صافي البنات. هنايا جبنا واحد الدورة صراحة زويون وفيه ما يدار. بالنسبة لهكايا البنادم اللي بغى يتقدى كلشي فيه من الغالي حتى للرخيص صراحة الله. فيه مروه، فيه يعني فيه شنو تاخدي، وفيه صراحة حويجات زويونين، وفيه حتى الصالونات ديال الشعر، اي حاجة قلبتي عليها كاينه هنايا صراحة الله. ايوا صافي. هنايا البنات شدينا طاكسي غادي نمشيو المرجان ديال حي الرياض، هو اللي قريب لينا صراحة الله، اقرب زعما قريب لينا. تما تما ما كيدوز لا طوبيس لا والو، كتشدي طاكسي من هنايا لحي الرياض، المرجان ديال حي الرياض. ايوا صافي اختي، شاركت معكم شوية ديال الطريق، نتمنى يعجبكم هاد la vidéo هادي. خرجت اختي نخرجكم معايا دائما اختي الدار، دائما شداكم في الدار، طيبوا الطواجن، نوضوا تخملوا، نوضوا تغسلوا. ايوا اليوم اختي جبت معكم واحد الدويره هنايا في الرباط. ها انتم يا اختي هذا هو حي الرياض. وصافي البنات، لان انا صراحة الله علاش كنا كل مرة كنعكز، كل مرة كيقول لي نمشيو للمرجان كنقول له راه بعيد راه بعيد راه بعيد. وليت فكرت اقرب زعما حاجة لهذا، حيت انا فاش كنت شحال هادي هنا في الرباط كان زعما عارفه منين غنركب منين هذا. قلت له اقرب حاجة للمرجان ديال حي الرياض هو انك تمشي لميغامول، يحطنا الطوبيس حدا ميغامول، من ميغامول نشدو طاكسي ليه. وداك الشيء اللي درنا البنات، كيديك الطاكسي ب260. وهاد القضية هادي ردوا مع الطاكسيات البال هنايا صراحة الله، لان فاش كيبقى يدور بيك صراحة الله، هادي معروفة على صعيد المغرب كامل، فاش ما كيكونش عارفك من الطاكسي انك عارفه راه كيدور بك. ايوا صافي البنات، هنايا مشيت خديت واحد الكاسرونات زوينين الصراحة، دابا نشاركهم معكم، غير ما بقاليش الوقت البنات. هنايا جيت عيانه ما قدرتش، وكنت باغا صافي مونطيت الفيديو الصراحة، بغيت نرميه بالليل ساعة الويفي ما خدامش. هنايا اختي فهاد عين عوده تفقست مع الويفي، دابا ان شاء الله نشوفوا واش يجي technicien هنا يصاوبو ولا نشوفوا شنو كاين. وهذه هي الدخيله ديال المرجان، دايرين اختي هاد البنديره اختي ديال الشلوح. المهم مشينا يا اختي دخلنا، صراحة كبير، انا ما درتوش كامل والله ما درتو حدي، مشيت لبلاصه الكاسرونات والمقارش لان كنت باغا مقراش، ساعة ما لقيتش مقراش زوين تما، ما خفافين، انا ما بغيتش داك الشيء خفيف، بغيت شي حاجة ثقيلة هكا اللي تصبر لي. وجيت اختي لهاد البليصه هادي لقيت فيها هاد المريضات هادو، الحاجة اللي عجبتني عرفتي فاش كنشوف هاد الورد داك القلب ديالي كيفرح والله. جيت لهنا لقيت الوريضات في وسط القراعي، والله الا حمقوني، كنقول له واش غيعيشوا غيبقاو عايشين زعما ما كيتنفسوش. قال لي هذا النوع ديال واحد الورد انك كتسد عليه وكيبقى خدي الدار. قلت له واش كديروا ليه شي produit؟ قلت له عندك نديها للدار وتنشف تيبس ليا. قال لي لا راه كيبقاو هكايا، كاين الطبيعي وكاين الاصطناعي. يعني واحد البلاصة هنايا في واحد الطريف دايرين فيها هادشي زوين. ايوا صافي بقيت كنشوف انا وحسين كنشوفوا هاد القريعات وهادشي. ايوا هنايا بغيت نجي نصور لكم شي شوية، ساعة شديت لكم اختي هنايا غير التيدا، نتوما اريال راه دايرين فيه ال solde، اريال اومو راه دايرين les soldes فيهم. ما بغيتش ندور لهاد الجي، كيقول لي حسين شدي لهاد الجي، قلت له ما عندي ما نشد لان راه قلت له الناس وهداك الشيء، قلت له ما يمكن لياش يعني نشد هذا، قلت له بارك عليا غير البانيويات في الشباكي. صراحة دايرين les soldes مرجان وهذا. ايوا صافي هنايا شوف، هنايا كل واحد فينا فين علاش كيقلب. حسين كيشوف التلافز، انا عيني في ال chauffe-eau ديال الضو، عيني في ماكينة ديال القهوة. المهم كل واحد فينا عايش. هنايا اختي غادا عرفتو نيشه على ديال ال chauffe-eau ديال الضو، باغا هاد النوع هذا البنات زوين زوين. انا فايته مجربه، كنت نشف عليه حتى الحوايج كينشفوا الحويجات والله. هاد النوع هذا زوين زوين صراحة الله، فن كينشف الحوايج، يعني ما تلقيش مع داك المشكل ديال الطرطاق طرالو شي حاجة. ايوا صافي جيت اختي جهة المانط. المهم انا اختصرت لكم الفيديو باش ما يجيكمش طويل، لان شحال من حاجة حيدتها، فين مشيت فين درت هذا. هادو اختي المانط اللي زوينين دايرين 9000 ريال، واللي شوية عيانين. عرفتو كنت شحال هادي جاتني مانطه من مرجان كانت زوينة، ودابا ما تلقايش شي مانطه اللي تفرحك والله. ايوا صافي هنايا البنات دزت اختي للمقالي، خديت وحده ب2400 مقلة، وخديت وحده اخرى شحال الاخرى حسين 14% البنات، وحده ديال القلي. دابا نشاركهم معكم صراحة غير الفيديو حيت طويل وهذا ما جيتش هذا تنكون نحلهم معكم باش تشوفوهم ونجربوهم انا وياكم الا زويونين. المهم من هاد la marque انا مناش خديت هادي اللي شاده لكم، صراحة زوينين. كاينين مقيلات، انا من شحال هادي والله الا شتي كلشي. نقول لكم واحد الحاجة، اي حاجة كتجيب الصبر. والله واخا كتكوني باغا واحد الحاجة تتكوني ناوية عليها، وسبحان الله العظيم تتخرج لك شي حاجة. هذه البنات اللي خديت، هذه بالضبط اللي خديت، غير هي يديها inox، هذيك اللي عندها المعلقة اللي عندها inox زويونه. دايرين بقيلات هنايا، دايرين صراحة ديال البغرير اللي ولاو غلاو، دايرين لهم 14%، كانوا غير 50 درهم. هنايا مشيت لهاد البليصه هادي اللي فيها الغلاي، وهذا اللي فيه اتاي عجبونا، ولكن هما ديال اتاي ماشي ديال الماء يسخن فيهم، زويونين غلاي صغير. وهذا وليت فكرت عند واحد السيدة هنايا، شفت واحد الغلاي غادي ندوز عندها ناخذ. صراحة هادشي كله جاني خفيف، ماشي شي تقوليه. ايوا صافي الناس هادو ما عجبونيش، كاينين هنايا في المحلات ما عجبونيش. كاينين موعنات، كاين الصراحة زعما ما يتقضى، كاين زعما الا بغيتي شي حاجة راه كاينه. حتى هذا ما عجبنيش، كان بالكري راني ديتو الصراحة بحال المقالي راني ديتهم، حيت الديكور اللي في المقالي gris ومنقطين جاو زويونين. وهنايا البريردات، وهنايا اختي كلشي. هاد البراد عجبني الصراحة، والله الا ديال شي قهوة يا اختي، قهوة مع الشباب الحق ماشي قهوة sec، قهوة مع الشباب. وصراحة دابا مرة اخرى عاوتاني نعاود نجي هاد النهار هذا، حيت بغينا غير ناخذ مقيلات ونعاودو نهبطو للمدينة. هنايا حسين راه باقي كيقلب وباقي كيشوف. وصافي هنايا شدينا الطريق للمدينة، غادي ندوزو نتغداو. مشينا اختي للبيبه، خدينا les sandwichs بالكبده هكايا، كيكونوا يعني mixte، كديري كبده كديري saucisse كديري الكفتة في الدخيله ديال اللبيبه، كاين الراس، كاين اللي عجبك. انا خدينا هاد les sandwichs هادو كيعجبونا. ايوا صافي اختي هبطت للبحر بعد ما تغديت، وشديت اختي الطريق لابو رقراق، البلاصة اللي كتنفسي فيها، البلاصة اللي كتحسي بها الله على راحة، كتحيدي stress، كتتهني من كل شيء. انا فاش كنوصل هنا كنرتاح والله. صافي هنايا جبنا واحد الدورة. اليوم غادي نقطعوا اختي السلا، لان بغينا نمشيو لواحد البليصه كيمشي منها الماء قريبه لينا، هذيك البلاصة اللي جهة الودايه بعيدة، يعني كتجينا بعيدة، وهنايا عندك ما يتشاف، تمشي لمارينا، يعني عندك فين تدوري. صافي البنات هنايا كما كتشوفوا معايا غادي نبقى هكا، انا كندور حتى يعني ندور مع راساتي. صافي هنايا غادي نركبوا اختي هاد الفلوكه هادي، وغادي نقطعوا السلا واحد البليصه ندي ساره تلعب، صراحة هي بغات تلعب في الرملة. وهنايا كاين هذوك الباطويات ديال عيد الميلاد كيديروا كيكريوهم، نتوما شي عيد الميلاد اختي دايز من حدانا. المهم جبتكم اختي تساراو اليوم، خرجتكم اختي من الشقة والموان وال potager ترتاحي معايا اختي اليوم. هانتوما البنات، بالنسبة للبنات هنايا اللي بغيو يعرفوا الاثمنه، 50 ريال باش كتقطعي السلا. انا 50 وسارة 50 وحسين، يعني كطيح عليكم بهذيك. المهم رجوع، المهم كترجع تمشي وتجيب 5 دراهم للواحد صافي. وصافي البنات هنايا كما كتشوفوا، وانا ضروري اختي نقيس المياه واخا باردة باردة باردة. وصافي هنايا البنات ما غاديش نمشي للمارينا، كنا غندوزو لهذيك المارينا وهداك الشيء، قلت له اجي نديو ساره بعدا تلعب هنايا. وجلسنا الصراحة لقينا الناس كيديروا داك الشيء ديال السباحة، كاينه شي مسابقة اليوم ديال هكايا كيتسابقوا في الماء وهذا ديال السباحة. وجلسنا تنتفرجوا مع ريوساتنا، راهم شوفوا راه الناس اختي كيعوموا في هذا البرد هذا والله. قلت لهم شكون اللي غيقدر يحنيني يعوم في هذا البرد. وصافي جبنا دوره هنا في مارينا. حسين تيقول لي اجي نديرو قهوة، قلت له لا لا خويا انا ما ندخلش ندير قهوة، يا الله نمشي بحالي عاد غنوصل لعين عوده. ايوا صافي البنات، نتمنى يعجبكم la vidéo ديالي، وشكرا على التعاليق، شكرا للناس اللي كيسولوا فيا، كنقول لكم شكرا لكم، والناس اللي كيدعموني. نتمنى هاد la vidéo يعجبكم، وشكرا دائما كنقول لكم شكرا للناس الجداد اللي دخلوا القناة والناس القدام كذلك، كنقول لكم شكرا لكم، الهلا يخطيكم عليا، الله يكبر بيكم كما كتكبروا بيا وكما كتكتبوا ليا كومونتيرات. وشكرا لاي واحد جديد، اي واحد دخل وكتب commentaire وخلى ليا تعليق، كنقول له الله يكثر خيرك، وشكرا لكم بزاف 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 انكم كتفرحوني بالكومونتيرات ديالكم. ونتمنى هاد la vidéo تقبلوا عليه، فيديو بسيط، فيديو ديال اختكم رابحه. دائما كنشارك معكم اللي كان اللي كتب الله. كنحاول نعطيكم صوره على حياتي اللي طبيعية، اللي ما فيها لا تصنع لا والو، هذاك الشيء اللي كنعيش اليومي ديالي كما انا كتباها في القناة ديالي، يوميات رابحه الخنيفريه، يعني اليوميات ديالي ما بلا زواق بلا نفاق اختي، بهذه الطريقة داكشي اللي كتب الله تنشاركو معكم. صافي هنايا راجعين بحالاتنا كما تشوفوا، رجعنا يعني راه تا العشية تا قولوا عرفتوا الصراحة الله. هنايا كيبغي تكون عندك الطوموبيل وتجلسوا وتجيبي دوك جوج كريسات وتجلسوا، عرفتوا واحد الجو هنايا غزاله البنات، غزال غزال صراحة الله. الله ييسر لينا وان شاء الله نبدا نصور معكم فيديوهات اختي بالليل هنايا، لان واحد الجو هنايا في ابو رقراق في العشية كيكون فن، تاخدي قهيوه وتجلسي تصنتي لعظامك عرفتوا واحد الراحة النفسية صراحة الله. انا الحاجة اللي كتريحني هي البحر صراحة الله، واخا ما كنجيلوش دابا بزاف، ولكن فاش كنجي كنحس براسي مزيانه، كنرجع بواحد الطاقة ايجابية. وكما كنقول لك اختي خرجي خرجي، واخا تشري غير الزريعه وتدوري تجيبي دويره تفوجي مع راسك، لان باش تبداي سيمانه عاوتاني مع الوليدات مع الدار مع الروتين مع الحياة، الحياة صعيبة صراحة الله، وكنحاولوا نبسطوها. وهنايا كنقول لكم السلام عليكم، تهلاو لي فلوسكم، bye bye.